احنا صراحة وصلنا بور السودان من بداية الأسبوع يوم السبت، ضمن اللجنة المنبثقة من اللجنة الاقتصادية العليا للطوارئ لزيارة مجتمع المينا للوقوف على المينا وحركة الصادرات والواردات والبضائع في المينا، وزيارة كل الجهات المشاركة في مجتمع المينا للتأكد من عدم وجود أي معوقات أو إشكاليات بتعيق الحركة بتاعة السلع، خصوصا في الظروف الطارئة في البلاد. فجلسنا مع مدير المواني باجتماع مطول، عرفنا كل ما يدور في هذا المجتمع الكبير، وجلسنا مع كل الجهات المتواجدة في المينا من حجر زراعي ومواصفات والصحة، ناس النقل والجمارك، جلسنا مع الوالي، فزرنا كل القطاعات في مكانها وجلسنا معها وعرفنا كل المعوقات والمشاكل اللي بتؤدي إلى التأخير. الحمد لله الاجتماعات كانت ناجحة، وكل الناس أبدت استعداد تام لأنهم يخطوا يدهم في بعض، وإنهم ينسقوا تنسيق عالي ويتعاونوا مع بعض لانسياب حركة التجارة. فكانت زيارة موفقة، وإن شاء الله حيكون عندها مردود الكبير والناس كلها حتلمسه وتحس به. من ضمن الزيارة طبعا تمت زيارة الهيئة السودانية للمواصفات والمقاييس، وكان دور الهيئة دور واضح في كل المواني، ودور كان مشهود له، وما كانت عندنا مشاكل كثيرة مع الجهات الثانية، يمكن بعض المعوقات البسيطة وكلها مقدور عليها، وتم يعني إذلالها، وإن شاء الله ما حتكون في تاني أي معوقات. تم الاتفاق على إنه يكون في نافذة واحدة، وهو بدأ العمل في النافذة الواحدة. يمكن توقف العمل لسنتين ثلاثة لظروف، لكن حسي حيتحرك العمل بتاع النافذة الواحدة، وهي ذاتها حتكون إضافة كبيرة جدا في تسريع وتسهيل حركة السلع.